وشو؟ اهلا مدام. جاي بدل هال cadeau بالكاميرا؟ اكيد. Sorry مدام، بس هيدا ما فينا نبدله عن ليه بقى؟ ما عطيني 15 يوم حتى بدي. شو بدك؟ بدفع لك فرق؟ بدفع لك فرق، شو المشكلة؟ شو عم ببدلها أنا ببراد بغسالة؟ عم ببدلها بكاميرا. بدنا نبدلها تك تك. يا مدام ايه بس هيدي سكربينة. مع خوري هوم سيبها من أول مرة هالميلاد، مع أكبر تشكيلة هدايا أكيد بترضي الكل. ما قال لك لا؟ طلي هالكنزة.